السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم البنات جيتكم بغوصات جديدة، هي الفلفل الملفوف في الكوشة. نبداو على بركة الله. عندي البصلة مرحية ولا مقصوصة، يعني قطع صغيرة. فوالا البنات نبداو. عندي كما قلت لكم البصلة، وعندي زوج سنات توم قصيتهم كما راكم تشوفوا وحطيتهم ووجدتهم وكلش. انا المقادير راح تشوفوهم وانا قاعده نوجد في البلا تاعي. عندي طماطم مقصوصه رقيقه وشويه معدنوس. فوالا نحطهم كاملين فوق البصله اللي قلت لكم عليها من الاولى وشويه توم. هذه هي البلا رائع وبنين واقتصادي. ومعهم طماطم هكا، لكن الطماطم تاعي انا حنزيد لها شويه ما باش نحللها يعني في البول وبعديك نكمل. فوالا البنات، بربي ان شاء الله تعجبكم هذا الفيديو. هكا انا نحط شويه ماء كما قلت لكم باش نحلل الطماطم في البول هذا. فوالا نخلط مليح ونصبها في الخليط اللي قلت لكم. طماطم مقصوصه، بعنوس، البصل، مرحي، الثوم، زوج سن الثوم الى اخره. عندي ملح وفلفل اكحل وفلفل احمر. بنات تبتوا معايا. شويه شويه ملح، عفوا، شويه فلفل اكحل، شويه فلفل احمر. هكا يعني هي سهله، ميم لاصوص هذه تستعملوها في قداش من حاجه. هكا نخلطوا مليح ونزيدوا لها ربع فنجان زيت، يعني تقريبا مغرف كبيره تاع زيت. هكا نعتلكم في الكاميرا باش يبان لكم كلش واضح. خلط. والله يا البنات الغوصات هذه خفيفه واقتصاديه. هيا لي بلا يعني هذوما تسحقوهم في رمضان، في كي يجيوكم ضياف. عندي فلفل تحبوا تقصوه تحطوه في هذا لاصوص، في هذه اللاصوص، ولا تخليوه كيما رايو على الاخر تحطوه على جنب. كيما انا حنخليه كيما رايو ونحطه على جنب في البلا تاعي، باسكو عندي بنات صغار ما نقدرش نحط الحار. فوالا البنات، دركا ننظف الفلفل الحلو تاعي نقصه عزوز هكا. نعطيكم يعني القصه باسكو ما تقدروش تقصوه رقيق ولا حاجه، لانه نحنا حنلفوه، يعني نحطوا عليه الحشو ونلفوه. حتشوفوا الطريقه، ابقاو معايا البنات. انا نطفو دركا باش نحطوا الفور. ديجا كنت وجده الماء والكسكاس على الغاز، الماء باش يغلي باش يفور لي الفلفل حلو. وحابه نقول لكم البنات بلي كي تحطوه على الكسكاس ما تخليوش يطيب ياسر، يعني جوست الفلفل تاعكم وني طري باش تقدروا تسيطروا عليه بركة. شوفوا البنات كيفاه نظفته. ها يعني بلا روعة وبنين عسل واقتصادي، يعني اقتصادي، يعني ماهوش يعني يتطلب يعني حوايج ياسر، ولا كاين يعني مواد كذا نخدم بيهم. كاين في الدار، المقترية كانت في الدار. هكا البنات شوفوا البنات كي قصيت وحطيته كادي فور دركا على الكسكاس. انا حطيت ديجا البطاطا تشرشم. هكا بعد كده نقولوا حنايا نرحاها بالفرشاة بركة، ما نديرش ميكسر، نرحاها بالفرشاة. ها الفلفل هاني بعد كده نقلبوا لي تحت، نحطه من فوق ولي الفوق نحطه من تحت باش ما يطيبليش كامل. فوالا البنات دركا نبداو في خلطة الحشو. ها انا وجدت دركا عندي الفلفل الحلو اللي حطيته، ها ولا طري بركة نص طياب. ها كيف نحيته، ما يلتزمش وقت ياسر. وعندي صدر تاع دجاج قصيته رقيق، واللي تحب تعمل فيانتاشي وكل واحده واش تحب تعمل. انا درت صدر تاع دجاج وقصيت البصله رقيقه ومع النوس هكا. انا ندير الخلطه تاعي وفي نفس الوقت انتم تشوفوا المقادير. والبطاطا اللي شرشمتها حطيتها بالفرشاة. درك نحط الكميه اللي حبتها ونزيدوا عليها البنات 3 كعبات فرماج ولا 2 كعبات فرماج، كل واحد مقدور واش يحب. حب ما يديرش فرماج ما يديرش على روحو، ما كانش مشكل. وشويه معنوس، انا درت شويه معنوس، شويه زيتون عفوا، شويه زيتون. انا الزيتون هذا ما ياكلوش ياسر في الدار، درت شويه وتحب تزيد في الكميه ما كانش مشكل. ندير دركا بيضه واحده، كي تكون الكميه اكثر نقدر نزيد بيضه ثانيه. انا حطيتها على جنب، بصح كي نحب نزيد، نحب ما نزيدش ما نزيدش. فوالا البنات، وتحبوا تعملوا حتى الزيتون اكحل ما كانش مشكل، اسود يعني ما كانش مشكل. فلفل اكحل وفلفل احمر وملح. هكا البنات
طريقة سهلة وبنينة بنينة، عسل عسل عسل. جربوها البنات وكومونتيو لي، وما تنساونيش بجيم وابونيو معايا. بربي ان شاء الله يجيكم جديد واقتصادي يساعد. انا نخلط الخليط درك البنات، نعملوا طريقة الحشو، يعني كيفاه نلفوا الفلفل الحلو هكا. شوفوا البنات، انا نحط كمية من الحشو ونلفها. ها، كاين يعني دول اخرى تعمل ورق العنب هكا. وانا ديجا البلاتي عملته دهنته بالزبده كما راكم شفتوا، دهنته بالزبده. زيد نلفلكم واحده اخرى. كاين دول كما قلت لكم اخرى تعمل ورق العنب، لكن انا حبيت ندير الفلفل الحلو. هما يديروا الحشو تاعو فيها مروز وكلش، بس حبيت نغير انايا هكا. البنات ديما تحطوا المغرف تاعكم وتلفوا باش ما تحركلكمش الحشو. ها فوالا، طريقة سهلة وبسيطة وما تحكمش الوقت يعني ياسر. البنات انا جات في بالي ندير هذه لاخوزات، والله في ساعة يعني درتها، مانيش يعني طولت فيها ولا حاجة كيما. ها البنات، بعض الاحيان تنوضوا الصباح وتقولوا واش حنطيبوا اليوم، واش حنديروا. ها البنات، شوفوا انا نكمل خدمتي وحنعطيكم الطبق كيفاه لفيت الفلفل الحلو بالحشو هكا. تبعوا معايا نكمل انايا. فوالا البنات، انا بعد ما لفيته حطيته هكا، وجدت ديجا لاصوص تاعي طابط. شوفوا رائع، يشهي. وجدتهم كاملين، كل واحد البلا تاعو قدا يحب يدير. ها، انا لاصوص تاعي وجدتها وكلش هكا. كما قلت لكم البنات لاصوص واجده، دوكا نحطها فوق البلا تاعي، نصبها كامله فوق البلا تاعي. فوالا كما هكا. يعني البنات الفلفل كاين فيه قداش لاغوسات، تحشيه تشويه تقليه، تعملوا دي بلا تعملوه في قداش طبخه. انا حكمت لفيته يعني درته ملفوف هكا، نغطي كلش. فوالا، ريحه الفلفل تشهي، روعه روعه روعه. جربوه البنات هكا. البلا تاعي ماهوش كبير ياسر، العائله تاعي صغيره ماهيش كبيره. فوالا عندي الفلفل. ها انا يا اخي قلت لكم نحطه على جنب يسيب الريحه تاعو الكو. انا البلا تاعي حنحطه في الكوشه دركا. ما حبيتش نقص الفلفل قطع يعني في الاصاص. عندي بناتي صغار ياكلوش الحار، ونحكم فرشات ونحب نفرق بين الفلفل الحلو اللي لفيته باش تدخل لاصوص بيناتهم، طيب مليح بالاصوص اللي عملتها قبل. فوالا البنات، نجيبوا شويه معنوس نحطه من فوق. المظهر رائع، يعني حتى الكو بنين عسل. فوالا البنات، احنا كملنا البلا تاعنا، وبربي ان شاء الله يكون عجبكم وكنت خفيفه ظريفه عليكم. ما عليا غير نقولكم البنات ما تنساوش بالجيم وما تنساونيش بالتشجيع من عندكم. ابونيو في لاشين تاعي صابرينا كويزين. بربي ان شاء الله نجيب لكم ديما جديد وديما اقتصادي. ان شاء الله تكونوا على خير وعافيه. ما عليا نقولكم غير سلام البنات.